للجزائر. واللي جبتها انت يا مصطفى باش نتفاهموا. شوفي، انا ماشي انا اللي جبتها، انا كانت مرات مع هي اللي جابتها وخدمنا كيف كيف. انا ماشي parce que انا مع بصح انت فتحت الباب، انت قلت لي من قبل، حكينا في les coulisses، من تلمسان، معروفين فيها في تلمسان. Bien sûr، parce que هي العماريه هي d'origine ماشي la tradition vraiment vraiment marocaine. حنا اللي رجعوها marocaine avec la tenue و la musique marocaine et tout. كيما معنا سيدي علي شلباله مطلوب، داير ما عنده un succès في le show marocain تاع العماريه. وانا صراحة خلاص جاز là pas même نحب نسيي نحيا باش نقعدوا في les traditions تاعنا، parce que ما كاش العرس mariage algérien مليح كي يقعد في les traditions تاعو. اذا رحنا للمروك ما نظنش سميرة نلقاوها الطفلة داخله بحايك مرمى ولا سروال شلقه، ما نلقاوهاش، ولا داخله بصوت ناعمة. حتى حنايا نتبعوا، حنا نغنوا بزاف مغاربة، mais يساعدهم لو كانت تدخل ناعمة الجزائرية تغني في عرسهم. حنا جينا في كيما نقولوا في الوسط، تاع كاين المغرب منا وتونس منا. وين تحطنا تلقانا. وزيد en plus في Alger Centre، Alger Centre حنا نغنوا الراي ونغنوا، خصنا نغنوا المغاربة، نغنوا الشرق، نغنوا كلش. حنا دواقين. ناعمة كاع الطبوع. دواقين. حاشمه من مقبل. مانيش حاشمه، انا je suis contre العماريه، je suis contre les traditions ماشي تاعنا. نحب يكون عرس 100% algérien. عندنا ماكلتنا، عندنا كاطونا، عندنا الصوت كيما هي، عندنا اصوات، عندنا لبستنا، عندنا علاش انا نروح عندنا. انا سامح لي، يعني ماشي نواسيك انت ولا انت جبتها، الحمد لله. انا ما جبتهاش شافوها، انا ما جبتهاش، جابوها ناس وحنا ايه يعني je l'ai proposée aux clients، mais دوكا انا كرهتها. انا même كي كنا نديروها باللباس التقليدي تلمساني، بالشدة تاع تلمسان كان جوز، mais دوكا خلاص. انا je trouve يعني تقليد اعمى. نقول لك انا وعلاه بزاف جبت روح ما حبيتهاش، parce que حضرت بزاف des mariages في المروك ما يديروش les traditions تاعنا. Voilà، على ما عندناش حنا هذيك الغيرة هذيك تروح لعرسهم. انا حضرت عرسهم في تونس، في الديرو تاعهم، ماكلتهم، لبستهم، gâteau هم، la musique تاعهم، في كلش. C'est ça le charme تاع الاخر. حنا انا نروح دوك العماريه رافدينها يدوروا بها. انا sincèrement je trouve c'est ridicule، sincèrement. لا راهو يديرها يسامح لي، mais je trouve c'est ridicule. لا، هي فيها لمسه تلمسانيه كما قال لك، لانه في تلمسان الخفة لا والشدة. Je trouve c'est pas ça n'a pas sens. قعدت ب la musique تلمسانيه. دوك هما يديروا العماريه même لمسه تلمسانيه ويديروا la musique marocaine.